السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى خوتي خواتاتي تكونوا بخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. كما كتعرفوا العيد على الابواب، وهنا لقيتوني مشيت لولاد ميمون باش ناخذ شي تويبات هكا، يعني قليديرات او جلابه للعيد ان شاء الله. وقلت علاش لا ما شاركش مع خواتاتي. هذا المحل صراحة عنده داك الشيء يعني مزيون بزاف بزاف، قطعات في المستوى، وقلت علاش لا ما شاركش معكم. يعني شنو عنده هنايا؟ كما كتلاحظوا هنايا جليليبات، يعني مليفه مطروزه، لا ما تبقى تطرزي ولا تصدعي راسك، مشي خدي الثوب مطروز، اختاري الزواقه اللي بغيتي، اللون اللي بغيتي، ودفعي الخياط غير كيلاقيه لك، وهانتي بجليبه ديال العيد من احسن ما يكون. وشوفوا معايا هاد الجوهرة اللي في الخديدر صراحة كتحمق. كذلك هاد التويب ديال الدونتيل هكا علاش العريسات في اللون الابيض، العريسات اللي مقبلين على الزواج حتى هو مزيون بزاف بزاف. مهم جميع انواع ديال التقاطع غادي تلقاوهم هنايا عنده في هذا المحل. جوهره كذلك، انا جوهره صراحة كتحمقني، يعني كتجي شي حاجة هماويه في اللبسه، عنده جميع الالوان والاشكال. المهم هذه هي جوهره، هذا الموديل الاخري صراحة زوين بزاف بزاف. التلوينات اللي دخلوا فيه مزيونين بزاف بزاف، الزريره فيه الموف فيه ال gris، يعني اللون اللي غادي يعني اللون المفضل عندك غتلقاه هنايا. كذلك هذا ال blanc cassé، صراحة هذا اللوين انا كنحمق عليه، يعني ال blanc cassé كيعجبني بزاف بزاف. المهم الالوان المفتوحة كلها كتعجبني، انا كنفضلها على الالوان المغلوقه. هكا مهم كيجيو قنيديرات هماويين هكا العيد ولا شي مناسبة ولا شي عراضات، دير لهم غير شي خياطة هكا خفافيه، كيجيو فنين في اللبسه. كذلك شنو عفوا بغيت نقول لكم التليجه، عنده هنا التليجه، عنده كذلك هذا الثوب المطروس ديال الجلالب. مهم اي حاجة كما قلت لكم غادي تلقاوها عنده هنا. وراه هو اصلا راه محل مقسوم على جوج. دابا مشيت للمحل ديالو الثاني، نشوف شنو عنده. كما كتلاحظوا حتى هنايا عنده مهم الثوب ملون، هذه ماشي لا ماشي تليجه، هذه بحال الجوهرة، هي رقيقه. مهم ما نقدرش يعني نقول لكم بالضبط النوع ديال الثوب، لان من دخلت تخلطوا عليا صافي، تخلطت عليا الامور، كلشي عنده هنايا تبارك الله ما شاء الله. مهم عنده تليجه، عنده جوهره، عنده ثوب عادي، كريب، اي نوع ساتان، اي نوع بغيتي. شحال مزيون في الموف كيحمق، شي قنيديره هيدا العيد فنه. كذلك هذا عنده هذا المطروز، يعني هكا طرز خفيف، بغيتي طرز ثقيل، يعني كل واحد وشنو كيفضل على حسب الذوق ديال الانسان. يعني غادي تلقى يعني المبتغى ديالك هنا في هذا المحل. كذلك كاينه هاد التليجه الخفيفة، هذه كتجي مزيونه صراحة، surtout هكا. انا صراحة عجبتني هكا شي وحده هكا نديرها سميتو عباية، انا كيعجبوني هادو عبايات هكا صيفيين هكا، المهم هكا المناسبات كيجيو مزيونين بزاف بزاف. كذلك كاين هذا الثوب هذا مطروز، المهم المطروز باشكال وانواعه صراحة، عنده تويبات في المستوى حتى هذا مزيون بزاف بزاف. يعني هاد الكرونه والكحل، هذيك التكشيطه يعني بالتحتيه ديالها. المهم اش غادي نقول لكم، يعني الثواب كيحمقوا والله الا لا كيحمقوا. هذه عاوتاني جوهره، هذه جوهره عادية يعني ما فيهاش السقلي، كاينه ديال السقلي وكاينه العادية. حتى هادو كيجيو صراحة فنين في هايداك هكا قنيدرات للدار، غدير لهم غير شي حاجة خفيفة هكا في العنق وفي الكميمات كيجيو كيحمقوا. المهم كما قلت لكم الاشكال والانواع ديال الاثواب عنده هنايا صراحة داكشي مزيون بزاف بزاف. كذلك شفتوا هاد الثوب هذا اللي خرج مؤخرا، كيجيو جليلبات ديالو فنين. هاي هاد الزواقه هذه كتجي هنا في يعني في الصدر بجوج جهات، وكتجي في اليدين. ها هما في جميع الالوان ديالها، كاينه الصفار، الكحال، الغوز، الموف، يعني اللون اللي بغيتي غادي تلقاه هنايا. ديك اللون السماوي، الزريرق مفتوح، حتى داك اللون كيعجبني بزاف بزاف. كذلك كاين اللون الاخضر ملكي، الازرق، هذا ال bleu marine والاحمر، شو على يعني على واحد التشكيلة ديال الالوان كتحمق صراحة. كيجيو هادو ملي كيتخيطوا كيجيو هماويين والله الا كيجيو هماويين. صافي. المهم هنايا كذلك عنده الاثواب ديال المناسبات، يعني تكاشط. المهم داكشي ديال كما كنقولوا الحضور الكبير، هكا شي عرس، شي خطوبه. هنا كذلك عنده هاد الجوهرة هادي، حتى هاد الجوهرة فنه صراحة، منبته هانتوما في ال blanc cassé، وفيها مدخل فيها ال doré ودوك الخطوطه في الزرق bleu marine، ومنبته بالحجر، صراحة فنه. ايوا هنايا المهم كما قلت لكم هذه عاوتاني جوهره، ها هي في هكا في الخديد، ماشي الخديدر، المهم ديك كما كنقولوا الصفر مخضر، يعني صفر عاطي الخضوريه، اللوان زعما فنين، لون كينسيك في لون. هانتوما شوفوا التشكيلة تبارك الله ما شاء الله. هادو ديال التكاشط، المهم ديال الثليجه، صراحة الثليجه واحد الحاجة اللي زعما صراحة نقول لكم هماويه في الحضور ديالها. هانتوما الوان والاشكال في الثليجه، شوفوا هاد الثليجه هادي عاوتاني، شوفوا اللوينات اللي فيها كيحمر. هذا جوهره اللي وريتكم دابا هذيك راه نفسه هذا معلق. صراحة هاد الثوب هذا ما عرفتش واش ثليجه ولا هذاك نوع اخر. المهم انا غادي نوريكم اللي في المحل، وسمحوا لي الا ما عرفتش شي نوع ديال الثوب. الله ما شاء الله، اللوينات ديالها كيحمقوا. 60 دارة 60 دارة 60 دارة 60 دارة مع الكري الازرق جميع. 5 يورو 3 يورو 5 يورو 3 يورو 60 دارة 60 دارة 50 درهم 3 يورو 5 يورو 3 يورو 5 يورو. تبارك الله ما شاء الله. هذا اللي اخر، هانتوما اللي ما بغاش يشري. هذا تو عادي، كتجي عادية باردة. هذا ديال الريكلام على أظن. هذا شحال زوين عاود. شوفوا فن صراحة. شحال كواني تاني؟ شنو؟ 200. الله يلا يصبح. هانتوما البنات 100 درهم، كيحمق ديال الصيف تبارك الله ما شاء الله. فيه ديك الشعلة هانتوما مخدوم السقلي، جيبي جليلبه بالقميص ولا قفيطان، كيحمق ان شاء الله. فن الله يلا فن. هانتوما جوهره، المهم اي حاجة بغيتوها جوهره، جميع الالوان تبارك الله ما شاء الله. ها الخضيضار، ها ال rose، ال mauve، gris، اللون اللي بغيتو. وهنا رجعت معكم البلاصة ديال التكاشط، يعني اللباس ديال المناسبات الكبرى. كما كتشوفوا هاد الجوهرة في الخضر والذهبي كتحمق صراحة. كاينه كذلك ديك الصفراء، هذه ال blanc cassé وال doré، العريسات هكا، الميمات في الموف. المهم جميع الالوان اللي غادي يعني اللي كتبغي شي لون غادي تلقاه في هذا المحل صراحة. كذلك هذا الابيض، هذا الصفر، المهم جميع الاذواق وجميع الالوان غادي تلقاوهم هنا صراحة. انا اللي حمقتني فيهم هذيك الخضرة اللي فيها يعني هذيك الثليجه في الخضر والذهبي. كذلك كاينه هاد الجليلبه هذه اللي مرصعه بالحجر، حتى هي صراحة مزيونه بزاف بزاف، يعني ما غاديش تحتاج شي خياطة غالية، غتديها عند الخياط يلصقها لك التريسنات هكا عقيدة رقاق وجلابه ديالك يعني واجدة بلا ما تحمقي راسك. كما قلت لكم زعما صراحة والله لا سهلوا علينا. شوفوا عاوتاني هاد الجوهرة كتحمق في ال blanc cassé، ومنبته العريسات هكا، الميمات هكا، اللي العشاق حتى انا منهم، يعني اللي كيعشق ال blanc cassé الالوان الفاتحة. هذا هو اللي وريتكم دابا هذيك المعلق، هاد الثليجه في الخضر صراحة عجبتني بزاف بزاف، الخضر ومدخلين فيها الذهبي. كذلك كاينه هاد ال orange مدخل عليها الاخضر ملكي. كذلك كاينه هذه اللي في الموف. ومدخلين عليها ديك الوريضات في يعني الازرق السماوي. صراحة واحد المزيج الالوان يعني كيحمقوا، والله العظيم الا كيحمقوا، يعني تويبات في المستوى. انا هنا غادي نحل لكم هاد الثليجه هذه في الخضر، صراحة اللي عجبتني بزاف بزاف. قولوا لي كيف جاتني، لاني فعلا من عشاق الاخضر الملكي، يعني الاخضر دائما كيتيريني، كيعجبني بزاف بزاف. كذلك قلت لكم هذه راه déjà وريتها لكم، يعني هذه اللي في ال orange. المهم كاينه تويبات بزاف عنده هنايا، صراحة اشكال وانواع ديال الاتواب كما بغيتو. كذلك كاينه هذه الثليجه حتى هي هذا اللون زيتي ومدخلين عليه ال bleu roi اللي هو الازرق ملكي، حتى هو عطى واحد المزيج، يعني واحد اللون كيحمق، يعني غادي تجيبيه تكشطه، يا سلام يا سلام. المهم اش غادي نقول لكم، يعني بالنسبة للمحل اللي غادي يسولني فين جا، راه جا في الدخلة د ولاد ميمون، يعني في الجهة التحتانيه ماشي من الفوق، يعني في جهة الشبيبة، هو الاول على يدك اليسرى.